وحده ماشي باين عليها هيك كثير حلوة ومهضومه وكثير محمد سألها شو سر جمالها. تعال طعمي. Hi، sorry، hi، sorry، ياخذ وقتك دقيقة؟ اكيد. معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ Okay، ما عندي سر جمال. Wow guys، خطيرة دغري. شخصيتي، ما بعرف. Wow، باين شخصيتها كثير حلوة اسم الله. طيب بدي اسالك، عامله شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ انتوا شو قولكم؟ لا. باين عليك اسم الله طبيعيه، بس بتستعملي كريم اكيد. ايه. فينا عرفت؟ بالليل اكثر شيء. اه، فينا عرفت بنزاك. ال price؟ ما بعرف. هيك تقريبا سعر هيك. شيء رخيص، شي 300. اه، 300 دولار صح؟ ألف. اه، 300,000. Wow guys، خطيرة عن جد، لك كثير مهضومة انت. ميرسي. بدي اسالك، انت ما عملت تجميل ولا ضد؟ Okay، بطلع فيهم وبحكي. بدك اياه فيه او فيهم، هي ذاتها. Okay، انا اكيد ضد، بس الا اذا انه واحد هيك شايف فيه انه شيء ما بيحبه او هيك في غير شوي، بس اكيد بقول لكم انه تضلكم دائما على هيك جمالكم الطبيعي و love yourself و be you، بتكونوا هيك احلى شيء بس تكونوا انتم. طيب، شو بتعطي نصيحة لكل امراة لتحافظ على جمالها، يعني اسم الله مثلك؟ تحافظ على حالها، على شخصيتها قبل ما تبلش بجمالها، لانه هو كل شيء انه بيكون من جوا حيبين لبرا، وهيك مثل ما قلت قبل انه be yourself، انه بتكوني حلوة. Guys، خطيرة خطيرة اسم الله عن جد، wow. طيب، شو اكثر شيء بتحبيه بحالك او بوجهك؟ كل شيء، نعم. شعراتك، منخارك، فيني اقول لك انا شو؟ شعراتي. شعراتك اسم الله. ميرسي. كثير بدي لك thank you كثير لك، و sorry هيك نقصتك يمكن. تمام. Bye، thank you. Bye.